ايوا انا جيت نكمل لكم الحكاية اللي درات السيمانة اللي فاتت. ها هي يا وليدات. ايوا قبل ما نبدا انا راه بغيت نشكر بزاف السي عبد اللطيف، تبارك الله عليك، هاتاي ديالك راه دايزو الكلام. هاي وبغيت نهني لاله رشيده بن ماسي ونقول لها عيد ميلاد سعيد وطول العمر ان شاء الله. يلا توكلوا على الله. ايوا عقلتوا فين خليناها المرة اللي فاتت؟ خليناها يا وليداتي في القرع. هاي القرع ملي السلطان مرض هو يصيفط نسابو يجيبوا ليه. اش يجيبوا ليه؟ شنو يجيبوا ليه؟ الدواء. ماشي الدواء، هي عرفنا الدواء، ولكن منين غيجيبوا ليه؟ ايوا عقلتي فين خليناها؟ با ميمون. فين؟ جازية بنت منصور قاطعة سبع بحور. على ظهر النساء. عاود نساوش ليه على ظهر القرع. تلاقى معاه وقال له الا بغيتو نجيب لكم التفاح من القصر ديال جازية بنت منصور القاطعة سبع بحور على ظهر النسور، ها عطيوني الخويتمات ديالكم. اخذا ليهم الخويتمات ديالهم ومشى. هنا غير خلينا حكايتنا. ايوا وليداتي انا نفرق هادشي على الضيوف ديالي ونتوكلوا على الله. صافي انا نرجع لكم. ايوا انا جيت. كيف لكم هادشي يا وليداتي؟ ايوا الله يعطي الصحة السي عبد اللطيف، تبارك الله عليك. ايوا يا وليداتي قبل ما نبداو كل حكاية اش خاصنا؟ خاصنا نصليو على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله. الله يرضي عليك يا وليدي. هاك خليناها وليداتي في القرع ملي خلى نسابو وخدا ليهم اللي خدا. هاو تم غادي في غادي يقلب على القصر هادي ها جازية بنت منصور القاطعة سبع بحور على ظهر النسر. ايوا ركب على عودو وتم غادي يا وليداتي يخوي بلادو يعمر بلاد، يخوي بلادو يعمر بلاد. والله لا الحمد لله. هي هذيك وليداتي هو يعيا. هو جا تحت واحد الشجرة كبيرة ومظلة مشهيتكم يا وليداتي. هو يجلس هو يستريح، حط عينه وكو استريح. يلا بدا دي ديك النعيسه هو كيسمع الصوت ديال واحد مولاتي اللفعه قدا قدا جاية كتسحات. ها هو شجاع القرع شجاع. ها هو يجبد السيف ديالو هو يقطع عرضها سبعة ديال الطروبه يا وليداتي. اي قطع عرضها سبعة الطروبه. اراكا واحد شوية هو كيبان لي السمك بحالها غيبات. يا وليداتي سمحوا لينا، ها راه طفات ليا البوطه، ها مشينا عمرناها وجينا باش نكملوا لكم الحكاية. قلنا يا وليداتي ملي قطع ديك اللفعه السبعة ديال الطراف يا وليداتي، هو هذاك الساعة يحس بالسما ظلمت. اي واحد الغمامة ملي هز راسو هو يوقف عليه نسر. اي واحد نسر يا وليداتي قدو قداش. هو يقول لي هو بعدا قبل ما نكمل لكم، شحال هادي راه كان كلشي يدوي وانا نقول لكم وانتم قولوا الله على ما وليداتي. هاي هي هادي. هو يقول لي داك الطير قال لي هادي 7 سنين وانا البيض اللي حطينا في هاد العش كتجي هاديك اللفعه وكتاكلو لينا وتخلينا. ايوا دابا انا دامي ملي هنيتينا من شر هاد اللفعه اطلب اللي بغيتي. هو يقول لي القرعة وليداتي اسمحوا لي هي هاديك. هو يقول لي يا وليداتي انا راني غادي كنقلب على قصر ديال جازية بنت منصور القاطعة سبع بحور وعلى ظهر النسر. هو يقول لي نسر هاش شحال بينك وبين هاد القصر ديال جازية؟ راه خصك تقطع 7 بحور، ولكن انا عندي كلمتي اليوم غادي نديك. ايوا شاش غدي؟ قال لي جمع دوك الطروفه ديال ديك اللفعه وركب ورا ظهري حين ندور راسي لعندك لوح ليا واحد طرف من دوك 7 الطروفه ناكل. وفعلا يا وليداتي ركب القرع على ظهر ديال النسر. اي ايوا تمو غادي حين النسر يدور وجهه القرع كيعطيه طرف ديال ديك اللفعه. ايوا واحد الوقيته وهي تملص ليه واحد الطرف يا وليداتي طاح ليه من الارض. ايوا بقى تيعطيه البحر الاول والثاني والثالث والرابع وكذلك، وبقاو توصلوا السابع. ايوا الطير. دور راسو باش يعطيه القرع الطرف، تصاب راسو الطروفه كاملين سالاهم، والطرف اللي كان عنده راه طاح ليه. ها هو يهز الخنجر ديالو وقطع الطرف من فخدو، هيا وليداتي، هو يعطيه لك الطير كلاه. حين نزلو قال لي شوف ولد الناس، انا غنتسناك هنا. هي هادي خلاها القرع ومشى. هو بقى غادي كيتسحت حين وصل القصر ديال جازية بنت منصور، القاطعة سبع بحور على ظهر النسور لقاها نايمة. هو تسحت ودخل القصر وخدا التفاحات اللي خصو يدي، وحين تم غادي هو باش عرفو شجاع خلى ليها برية، قال لها انا الغريب وانا البراني اللي جيت من بلاد بعيدة، ها ودخلت لقصرك بلا شوارك، هذا هو القرع وغتلقايني في البلاصة الفلان فلان فلانيه. عطاها النعت ديال البلاصة فين كيسكن، وخلى ديك الرسالة دك عليها واحد الخنجر في الشجرة وخلاها تما ورجع. ايوا هي هذيك، رجعوا النسرة وليداتي ومشى. حين وصل يا وليداتي عطاها لنسابو، اي هو نسابو داوهم للسلطان، والسلطان ها عاقلين ياه، ها السلطان برا يا وليداتي وينو، ودار ليهم 7 ايام ديال الفرح. اي هو حين جمعهم كاملين هو يتلفت لعند القرع، قال لي قول لي انت هذاك القرع ها كيفاش نسابي كاملين الله يرضي عليهم من اللي حين كان مرض كيسرجوا خيولهم تمشيو يقلبوا لي على الدو، وانت يا المقرع الموسخ غير جالس ليا هنا شنو درتي؟ ها هو هادي اراك الغالية هي عارفه القرع اش كيدير. هو ينوض القرع قال لي ياك السي السلطان واش نتحاسب؟ ها شكون اللي جاب لك الماء الزرق ما بين الجبال؟ ها قال لي نسابي. هو يقول لي ايه، وسولهم فين مشاو التميرات ديال ودنيهم، هما يتزنكوا. هو ينوض القرع هو يقول لي قول لي شكون اللي جاب لك حليب اللبيه الجلد ولده؟ هو يقول لي نسابي. هو يقول لي وسولهم فين مشاو التميرات ديال صباعو، محين قلب صباعو لقى ما عندهم شي التميرات هما يسقلوا. هو يقول لي وقول لي ها شكون اللي جاب لك التفاح من القصر ديال جازية بنت منصور القاطعة سبع بحار؟ هو يقول لي نسابي. هو يقول لي وفين مشاو خواتم ديالهم ديال الزواج؟ ايوا ما تزنكوا وشي ولا يشوف شي. هو يقول لي اسمع السي السلطان، هادو هما التميرات ديال ودنيهم، وهادو التميرات ديال صباعهم، ها وهادو خواتم ديال يديهم. انا السي السلطان اللي جبت داكشي كامل وخديت منهم هادشي كجزاء باش نجيب ليهم داكشي، انا اللي خاطرت بحياتي ومشيت باش نجيب ليهم داكشي، ولكن ما بغيتش نوريك شكون انا. ايوا تزيروا هما، وحين زيرهم السلطان وقال لهم قولوا لي الحقيقة وما يعترفوا. بغيتو تعرفوا شنو وقع، شنو دار السلطان مع القرع؟ ايوا صليو على النبي يا وليداتي. اللهم صل عليك يا رسول الله عليه الصلاة والسلام. الله هي هذيك وليداتي، السلطان جمع ناس القبيلة كامل، هاي هو يعطي ووهب كاع داكشي اللي كيملك عطاه للقرع على حسن نيته وحسن داكشي اللي كيدير. ها ايوا اللي كيدير شي خير خصو يديرو هو مخبي ما يديروش هو باين. هيا وليداتي هي هذيك القرع صدقات ليه، ها ولا هو اللي كيحكم في القبيلة ولا هو الري وهو السوار. دازت ايام عديدة ودوك السلطان توفى، هو بقى القرع هو اللي كيحكم تما وكل شيء يسمع ليه ويتهلا في الفقير ويتهلا في الغني ما يدير شي الفرزيات. هي هذيك وليداتي، ها في واحد النهار من الايام جاو الفرسان عند القرع وقالوا ليه سيدنا راه جاية واحد مولاتي العاصفة ديال بنادم. ايه اش منك يا فرسان، اش منك يا اخي، وجايين قدام قداش وقاصدين قبيلتنا سيد. وهو يخرج يا وليداتي، حين خرج شكون اللي صادف لقلعتكم؟ ها فكروا معايا، يقول لي يا وليدي ملي خرج شكون لقى قدامه؟ جازية بنت منصور اللي قاطعة سبع بحور في على ظهر النسور. تبارك الله عليك، انا اقول لك برافو عليك يا وليدي الله يرضي عليك. لقى جازية حين قرات الرسالة بغات تجي تعرف شكون هذا اللي جا ودخل الجنان ديالها. حين وصلات قالت لي انا جيت عندك برجليا وما يفكك مني حد، كي درتي حتى دخلتي للجنان ديالي. هو يقول لها الا كنتي انت جازيه بنت منصور القاطعة سبع بحور، انا راني القراع اللي ما خليت حتى بلاصة ما جلتش فيها، وبقى ليا غير الجنان ديالك ودخلت ليه وخديت تفاحة. وباش تعرفيني عند نيتي ما كذبتش عليك، خليت ليك العنوان اش بغيتي. وهي توقف قالت لي شوف غادي ندابزو، ودابا القبيلة اللي ربحات تاخذ الحق الاخر. هو يقول لها ياك انا اللي جيت للجنان ديالك، علاش غادي نقتلوا هاد الناس كاملين ونخليهم يتحاربوا مع بعضياتهم؟ غنتحاربوا انا وياك، الا ربحتك غنتزوج بيك وغادي ناخذ لك كل ما كتملكي، وإلا ربحتيني قتليني وديري بيا ما بغيتي. هي هذيك وليداتي عقصه دابا عاد زيانت. ايوا ما شدوها بواحد الحركة بالسيوف، بقاو يتضاربوا في الاخر تاعيات جازيه هو يربح. واش تعرفوا الشجاع علاش قد حين ربحها تزوج بجازيه وخداها هي المراة الثانية على الغالية. ايه وصدق القرع اللي ما كان ما يكسب ما يعلم، ها صدق عنده قبيلة الاولى ديال الغالية، ايه وخدا القبيلة ديال الجازيه. ايوا الشي القرع صدقات ليه. ايوا بقات هو جالس لك على الكرسي ديالو ويامر ويشاور يا وليداتي. واحد النهار هو جالس تيخمم، جاه الملال وليداتي. هو يقول لهم شوفوا انا اليوم غادي نخرج نصيد في الغابة، شحال هادي ما خرج صيد. هز العود ديالو وهز الطاروسه معاه، دا معاه الطاروسه يعني سلوقي، هاي ودا السيف ديالو والنبله ديالو تم غادي مشى للغابه يصيد. ايوا بقى تيصيد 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 واحد شوية هو يعيا وجاه البرد. هو يمشي لواحد الكهف، واحد الحجرات تخشى تحت منهم وشعل واحد الكوينين ديال العافية كيشغل المزمار كاعنا وتشعلو وجلس كيدفع ليه. حين هو كيدفع يا وليداتي، سمحوا لي راني شحفت شوية نشرب شوية. حين هو يا وليداتي كيدفع، ايوا هي تم جاية واحد المراة شويفه، عاوني يا وليدي عاوني يا وليدي، حتى جات حداه. هو يقول لها مرحبا بك لاله، عليك لامان، اش بغيتي؟ قالت لي والو بغيت غير ندفع. هو يقول لها مرحبا بك. جلسات حداه شوية وهي تسل واحد جوج زغبات، قالت لي هاك وليدي هاك، هادو لا درتيهم في الكانون راه العافية تزيد تكبر. هو عند نيتو شد دوك الزغيبات كيحطهم في الكانون. ايوا هي هذيك المراة تحولات الغولة ما خلاتش ليه فرصة فين يتلفت، وهي تسرطو بكلشي ليه. ايوا ركزوا معايا مزيان، حين سرطاتو الغولة دابا غادي نرجعوا لخو القرع الاخر. واش عاقلين معايا في الحكاية اللي فاتت؟ ها في الجزء الاول. ايوا اللي ما تفرجش فيه ساعة يتفرج ليه باش يفهم الحكاية مزيان. حين بغى يتفارق هو خو القرع وقال ليه هاد الشجرة الا كانت تصفار وتزيد في الصفوريه عرف راه هادي الاخرى ليا. خو القرع الاخر داك النهار السيد وسالا، وكل ليلة كيمشي وكيجلس حدا ديك الشجرة، وهي تبان ليه ديك الشجرة فرمشة عين بدات كتصفر وكتدبل. هو يقول خويا به شي حاجة. في الحين هز عودو وهز السيف ديالو هو يشد الطريق، يخوي بلاد ويعمر بلاد، يخوي بلاد ويعمر بلاد. هو يوصل لواحد القبيلة، كيوصل ليها وبيقول لي السي القرع فين تعطلتي علينا، الكسيبه ديالك راه ولدات وغادا كتزيد تكبر. هو يعرف بان راه ديك القبيلة داز فيها خوه. هو يقول لهم خليو هاد الشي تنعاود نرجع، انا راه عارف شي نقضي شي غرض ونرجع دار. زاد عاوتاني هو يوصل للقبيلة الثانية وما يقولوا لي فين تعطلتي علينا السي القرع، هاد الشي ديالك راه بقى عندنا هنايا، الغنم والماعز ديالك عندنا. القبيلة ديال السبع اللي كان السبع كلا ليهم داكشي، هاي هي هادي. بقى غادي حتى وصل للقبيلة اللي ساكن فيها خو القرع. كيف وصل تيستقبلوه الفرسان ديالو والجواري ديالو، سيدنا مرحبا بك، فين تعطلتي يا سيدي؟ شدوه مالكم وسخ سيدي، دخلوه وغسلوا ليه، هو ما فاهم والو. شدوه هي هذيك تهلاو فيه. حين جلس. هما يدوروا به، الجازيه من قنت والغاليه من القنت الاخر. قالوا لي فين تعطلتي علينا، مالك على هاد الحاله؟ وعاود لينا كي دار الصياده، واش وقع في نهار الصياده. هو يدور عندهم ويقول لهم يلا وقولوا لي الى غابه كنت كنصيد فيها، وما يقولوا لي كنت كتصيد في الغابة الفلانية، ياك مشاو معاك المشاوريه حتى تما ورجعوا. هو يعرف بان خوه راه تما فين حاصل. هي هادي يلا هما كيهضروا معاه، خلاهم وركب على عوده ومشى لتما. حين وصل للغابه بقى يقلب، بقى تيقلب تيقلب حتى العشية تعاشات والدنيا عليه ظلمات يا وليدات. هو يقصد واحد الكهف، هو في الحقيقة راه غادي غير على الله، ساعة صدق غادي للكهف اللي وقع فيه داكشي. حين وصل هو يشعل عويفيه، قال السراح فين نوض نقلب على خويا. ايوا تاني هي تجي عنده ديك المراة الكبيرة، قالت لي عاود، قال ليها عليك لامان. جلسات وهي تقول ليه تاني هكا الزغيبات ديرهم في العافية راها غادا تكبر وتدفينا. هو فطان بها في الحين، جبد سيفو، ما جات هي يا وليداتي فين تحول حتى قطع ليها يديها ورجليها، وقول لها فين خويا؟ قالت ليه نحطو لك عور. قال لها كيما سردتيه كيما تحطيه. قالت ليه نحطو لك بلا عود. قالت ليها كيما سردتيه كيما تحطيه. وقع عليها الحاصل يا وليداتي، ابقى عليها حتى حطات ليه خو. ايوا تسامح هو وخوه وقضاو على ديك الغولة ورجعوا للقبيلة ديال القرح. حين رجعوا يا وليداتي، واشكم نعسوا وفيقي معايا يا بنتي الله يرضي عليك. فايق معايا وليدي. هاكاك الله يرضي عليك. هي هادي حين وصلوا للقبيلة العيالات داخو يا وليداتي، ما بقاو عارفين فين راجلهم فين هو خو راجلهم. ايوا الحاصل، ايوا هي تزيد الطباخه ديال تما كاينه، هي تقول لهم انا عندي لكم الحل. هاي قالت لهم الحل هو انا نعطيهم الطعام مالح، واللي ناضو غوت ونهض فيا غنعرفوه هو سيدي. هي هذيك وليداتي الله داكشي اللي وقع. هاي القرع ناض غوت عليهم وما يعرفوه هو السلطان ديالهم. ايوا فرحوا به. ايوا هو شد خوه ضايفو 3 ايام وقال ليه واش تبقى معايا ولا تمشي؟ خو قال ليه خويا انا غنمشي، وكيف ما وعدتك نهار نحس بك مآدي بشي حاجة راني نجي نقلب عليك واخا تكون في الثلث الخالي. هاي ايوا هو عطا داكشي المونه اللي غتكفيه واللي غتعيشو حياته كاملة. ايوا قال لي شوف غترجع على القبايل الفلانية. قال لي راه دست عليهم، قال لي رزقك هذاك اخويا، انا رايحين دس عندهم، راني بالعاني قلت لهم خليو داكشي باش تبقى لي مرة باش الا غبت انا تعرفني انت. هاي هي هذيك وليداتي، هو يرجع بالزاد ديالو وداكشي كامل اللي خلاه ليه خوه. ايوا عاش به هو وامه، والقرع الاخر عاش مع جوج عيالات بجوج قبايل. هاي ولا عنده القبيلة ديال جازيه بنت منصور القاطعة 7 بحور على ظهر النسور. هاي والقبيله ديال الغالية تا هي خداها هو. هاي ايوا وليداتي هنا سالات حكايتي، وبغيت نقول لكم صبحوا على خير وتهلاو في ريوسكم، وراني كنفرح بزاف ملي كيدويو معايا الوليدات ويخليو ليا التعاليق ديالهم. الله يرضي عليكم راكم كتشجعوني وكتنشطوني. يا هذيك وليداتي خليتكم على خير. ايوا ونختموها وحجايتي مشات من واد الواد.